السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة أحمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. النهاردة حلقة مهمة، حلقة قوية عن أسباب صوت خبط في الطرق المكسرة تطلع الطرق المستوية، مفيش أي مشكلة. النهاردة حلقة عن خبط في الطرق المكسرة. طبعا قدامنا زي ما انتم حضراتكم شايفين دي براد دركسيون خارجي هي سبب المشكلة، وازاي نغير براد الدركسيون مع بعض بكل سهولة. شايفين؟ بصوا تمام. ده ازاي تكشف تطلع كده اهو. سامعين؟ هبدأ ان انا اغير براد دركسيون خارجي بكل سهولة اهو. بصوا يا جماعة، هبدأ ان انا افك البارة واغير البارة عشان عاملة صوت خبط في الطرق المكسرة. تطلع الطرق المستوية مفيش اي مشكلة. زي ما حضراتكم شايفين بكل سهولة ان انا اقدر اغير البارة اهي، واكون طبعا يا جماعة ناس كتير بتشخص مساعدين، ناس تقول لي جلب مقصات وهو طبعا بيبقى المشكلة في بارة الطرف اهي. ازاي هنفكها مع بعضينا ونغيرها مع بعض. طبعا ما تنساش تشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد في قناة أحمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. دي اسمها براد خارجية لعلبة الدركسيون، وازاي تغيرها بكل سهولة، أو أدرع خارجية لعلبة الدركسيون ازاي تغيرها بكل سهولة اهو. شايفين؟ أنا فكيت بس ايه صامولة الكونتر اللي احنا بنظبط منها الزوايا هنا، وفكيت البارة من هنا. الموضوع مش صعب ولا في اي حاجة، ونفكها ونركب الجديدة مع بعض. للأسف ناس كتير يا جماعة بتركب البارات دي بطريقة خطأ. معقول في بارات طرف يا جماعة بالسهولة دي بتركب بطريقة خطأ؟ هوريك دلوقتي الطريقة الصحيحة اللي تركب بيها. وبعد ما بفك الصامولة دي كده فانا بقى مركب العجلة، مفيش اي مشكلة خالص خالص، والدنيا سهلة. الناس بتفك العجلة تحط العربية طول النهار على الكوريك، ده طبعا كلام مش مظبوط. المظبوط اللي انت اهو شايفين عربية جاية فيها خبط، واحد مشخص له مساعدين وبارات وطنابير وغالوتيل. بصوا يا جماعة، ومغلوتيل يعني ظابط له الدنيا على الاخر. وفي الاخر طلعت اجرب العربية لقيت فيها المشكلة دي اللي هي الخبط في الطرق المكسرات على طرق المستوى، ملقيش اي مشكلة فيها. هبدأ انطر القديمة بالشكل ده اهي. شايفين؟ اهي سهلة، اهي العملية سهلة جدا. شايفين اهو؟ بص بقى القديمة عاملة ازاي اهو. شايفين؟ عايز اطلعها لكم كده عشان اوريها لكم. بصوا المنظر عامل ازاي اهي. عايز بس اوريها لكم. بص الكاوتشه بتاعتها والبارة خفيفة. بصوا اهي. شايفين؟ ابدأ بقى افكها عادي
جدا. بص هنا بقى معمول كيرف للبارة، الكيرف ده عشان يقولك ان دي ليفت، تخش ناحية الجنط. الكيرف ده بيخش ناحية الجنط، وناس كتير يكون مركبين البارة وتطلع تحك او تعمل احتكاك في الجنط. بقوم بقى محضر البارة بكل سهولة. فين بقى البارة الجديدة نطلعها نجيبها عشان نبدأ نركبها. محدش يقولك اكبس بارة اعمل بارة، لا. نطلع بقى اهي، كله لازم تبقى جديدة، مفيش قطعة تبقى استيراد، الكلام ده كله بلاش منه خالص. طلعت ايه وابدأ اجيب الجديدة. افكها من الكيس، وابدأ اجيب بقى دبل فورك كده يا جماعة واحط اهو. ابدأ بقى اركب. بس الكيرف منين؟ من ناحية الجنط زي ما احنا قلنا وزي ما اتعودنا، ودايما بنأكد على الموضوع ده يا جماعة في اي فيديو، بنقول الطريقة الصحيحة للتركيب، عشان للأسف في صناعية ما بتستوعبش حتى بالصوت والصورة، والله ما بيستوعبوا يا جماعة، بيركبوا البارة غلط اهي، بيقلبها يخلي اليمين مكان الشمال، لأن معظمهم للأسف ما بيستوعبوش الكلام ده. طبعا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وفعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد في عالم ضبط الزوايا ومشاكل عفش. فيديوهات كتير، ما تنساش تشترك في القناة وفعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد. مع تحياتي أحمد عبدو، ضبط زوايا على اليوتيوب. ابدأ ان انا اكسر سنة عشان اركب البارة. شايفين الكيرف منين؟ من جوه اهو. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع تحياتي احمد عبدو، احمد عبدو ضبط زوايا على اليوتيوب. كده يبقى عرفنا طريقة تركيب البارة، سهلة جدا. بارة الطرف اهي، وركبنا الناحية التانية والناحية دي. اشترك في القناة مع فيديوهات كتيرة واكثر كمان، بنقعد بنصور لكم الحاجة عملي واحنا بنركبها واحنا بنشتغل فيها، عشان كله يستفاد وتعرف ايه العيوب اللي في العفش. طبعا متنساش تشترك في القناة وفعل الجرس. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع تحياتي احمد عبدو، ضبط زوايا على اليوتيوب، والى اللقاء في فيديوهات قادمة ان شاء الله.